السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مشروعك جاهز. تعبئة وبيع المكسرات من البيت. أتحسب أن مشروع المكسرات يحتاج محلا كبيرا ومعدات بمئات الآلاف؟ فماذا لو قلت لك إنك تستطيع أن تبدأ ب1000 جنيه فقط، ومن مطبخ بيتك، وتكسب في الشهر 5000 جنيه وأكثر؟ أنا قناة مشروعك جاهز، واليوم نشرح لك مشروع تعبئة وبيع المكسرات من الألف إلى الياء. المشروع الذي لا يموت ولا يخسر، لأن الناس لا تترك أكل المكسرات في الأفراح والمناسبات والليالي. فلماذا المكسرات بالذات؟ لأن هامش الربح فيها عال جدا. الكيلو جملة يكلفك 150 جنيها، وأنت تبيعه معبأ ب250 جنيها، يعني ربحك في الكيلو 100 جنيه، والطلب عليها مستمر طوال السنة، في رمضان، وفي الأعياد، وفي أعياد الميلاد، وفي المحلات والمقاهي. والأهم أنك لا تحتاج إلى تجربة سابقة، ولا إلى شهادة. كل ما تحتاجه يدان تعملان وعقل يفكر. فكيف تبدأ ب1000 جنيه فقط؟ الخطوة الأولى: الشراء بالجملة. تذهب إلى سوق العتبة أو باب البحر في القاهرة، أو إلى أكبر تاجر جملة في مدينتك، وتشتري 5 أنواع فقط في البداية: سوداني، لب سوري، لوز، بندق، كاغو. الكيلو من السوداني ب60 جنيها جملة، ومن اللب ب80 جنيها، ومن اللوز ب220 جنيها. فتشتري 5 كيلو سوداني، و5 كيلو لب، وكيلو لوز، ونصف كيلو بندق، ونصف كيلو كاغو. الإجمالي سيكون حوالي 900 جنيه. الخطوة الثانية: التعبئة. لا تحتاج ماكينة تعبئة في البداية. تشتري أكياس نايلون شفافة مع لاصق حراري. الباك ب50 جنيه فيه 100 كيس. وتشتري ميزانا رقميا صغيرا ب100 جنيه. وتشتري ستيكرات لطبع اسم مشروعك عليها ب50 جنيه. فتصبح التكلفة الكلية 1100 جنيه. الخطوة الثالثة: التحميص والتمليح. هذه هي النكتة التي تعطيك فرق الطعم والربح. السوداني واللب يأتيان نيئين، فتحمصهما في البيت، صينية في الفرن على درجة حرارة 160 لمدة 20 دقيقة، ثم تملحهما بملح خفيف. واللوز والبندق والكاغو يباعان محمصين جاهزين. وهكذا يكون عندك منتج نظيف وطازج وباسمك. فكيف تبيع وأنت ليس عندك محل؟ عندك 4 طرائق. الطريقة الأولى: البيع للأهل والجيران وزملاء العمل. تعمل مجموعة على الواتساب وتكتب: مكسرات طازجة معبأة اسم مشروعك، وتصور الأكياس وترسلها، والناس تثق في جارها أكثر من ثقتها في المحل. الطريقة الثانية: المقاهي ومحلات البقالة الصغيرة. تذهب إلى صاحب المقهى وتقول له: أنا أعطيك كيلو المكسرات ب200 جنيه وأنت تبيعه ب250، وهو يكسب، وأنت تبيع كمية كبيرة دفعة واحدة. الطريقة الثالثة: صفحة فيسبوك وانستجرام. تسميها مكسرات اسمك، وتنزل صور الأكياس والأسعار، والشحن يكون داخل المدينة بالتوصيل. الطريقة الرابعة: المناسبات، أعياد الميلاد، وحفلات الزفاف والموالد. الناس تطلب علب مكسرات مغلفة هدايا، والعلبة التي تكلفك 50 جنيها تبيعها ب120. فكم ستكسب بالضبط؟ لو بعت 50 كيلو في الشهر والربح في الكيلو 100 جنيه، فربحك 5000 جنيه. ولو كبرت وبعت 100 كيلو، فربحك 10,000 جنيه. وهذا وأنت تعمل ساعتين في اليوم من بيتك. فما المشاكل التي قد تواجهك؟ المشكلة الأولى: الرطوبة. المكسرات إذا لم تغلق جيدا تفسد ويتغير طعمها. والحل أن تستخدم أكياسا محكمة الغلق، وأن تحفظها في مكان جاف بعيد عن الشمس. المشكلة الثانية: المنافسة. المحلات الكبيرة تبيع بأسعار قليلة، والحل أن تتميز بالنظافة والطعم والتغليف الحلو. الناس تدفع 5 جنيهات زيادة مقابل كيس شكله جميل وطعمه أحلى. المشكلة الثالثة: الترخيص. في البداية تستطيع أن تبيع للأهل والمقاهي دون ترخيص، ولكن لما تكبر وتريد أن تدخل سلعك في المحلات الكبيرة، يجب أن تستخرج سجلا تجاريا وبطاقة ضريبية، وهذا يكلفك حوالي 2000 جنيه ويتم في شهر.
فما الذي يميز مشروعك عن غيره؟ أولاً، الخلطات. لا تبع السوداني وحده، اصنع خليطاً. نصف كيلو سوداني زائد ربع كيلو لب زائد ربع كيلو لوز يساوي خليط فاخر تبيعه ب300 جنيه. ثانياً، التغليف. كيس شفاف مع ستيكر عليه اسمك ورقم هاتفك، أفضل من كيس أسود مفتوح. ثالثاً، العروض. في رمضان قل اشتري كيلو وخذ ربع كيلو هدية. وفي أعياد الميلاد قل علبة هدية ب50 جنيها. ونصيحة من قلبي، لا تبدأ بأكثر من 5 أنواع، لأن التنوع الكثير في البداية يشتتك ويكلفك مالا كثيرا. وبعد 3 أشهر لما تكسب، اشتري ماكينة لحام الأكياس ب300 جنيه، وهي تجعل التغليف أسرع وأنظف. وبعد 6 أشهر اشتري ماكينة تحميص صغيرة ب1000 جنيه، وهي تعطيك طعما موحدا وكمية أكبر. وهكذا تكبر خطوة خطوة من غير خسارة. والسؤال الأهم، هل المشروع حلال؟ نعم، حلال 100%. أنت تشتري سلعة وتبيعها بربح معلوم، ولا غش فيها ولا خداع. والأهم من الربح أنك تكون صاحب مشروعك، لا تنتظر راتبا آخر الشهر، ولا تسمع كلمة تحبطك. وقناة مشروعك جاهز تقول لك: البداية دائما صغيرة، ولكن الاستمرار هو الذي يصنع الفرق. فإذا كان عندك 1000 جنيه معطلة في البيت، فلماذا لا تحركها وتجعلها تعمل لك؟ ولو أعجبك الفيديو، ولو كانت هذه أول مرة تعرف أن المكسرات تعبأ في البيت، اشترك في القناة وفعل الجرس، لأن القادم سنشرح لك مشروع تعبئة البهارات الذي يبدأ ب500 جنيه. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.